يا إخوة، اليوم بعض الناس نقول له كم قرأت من القرآن اليوم؟ يقول والله اليوم ما قرأت شيء. متى آخر مرة قرأت القرآن؟ يقول يوم الجمعة قرأت شيئا من القرآن. لماذا لا تقرأ يا أخي من القرآن؟ قال ما عندي وقت. لو حسبنا الوقت الذي يشتغل فيه الناس اليوم بوسائل التواصل الاجتماعي، أقول لو تركوا نصف هذا الوقت لقرأوا 5 أجزاء من القرآن في اليوم. ومن أعظم أسباب البركة في اليوم أن تقرأ القرآن. والله إذا قرأت القرآن في يومك تنجز من الأعمال ما لا تنجزه في أيام. من أعظم أسباب البركة في الوقت الحرص على قراءة القرآن. ولما ضعف اهتمامنا بالقرآن ذهبت البركة من أوقات. جميل جدا أن تجعل في بداية يومك نصيبا من وقتك للقرآن، فإن في ذلك بركة عظمى.